الحوادث ديال الاغتصاب ديال القاصرات في مدينة سبتة المحتلة كثر بزاف هاد الايامات هادي. انتما خمس مهاجرات قاصرات دون 14 سنة يصلن الى المستشفى سبتة المحتلة بعد اعتداء جنسي. خمسة ديال القاصرات قل من 14 عام كيوصلوا للمستشفى ديال السبته المحتلة بعد الاعتداء الجنسي. يعني هما مخلطين الدريات مع الدراري في السنترو وشدوهم اغتصبوهم. هما خمسة، هما راه اكثر من خمسة، هادشي غير اللي عرفوا. واحد الحاجة، شحال هادي ما كانوش الدريات كيحرقوا، انت ولاو الدريات كيحرقوا حتى مشات ديك شيماء الاسطورة هي اللي بدات لهم هادشي هذا كامل. النهار بدات كتمشي ديك شيماء الاسطورة بدات كتحرق ودارت لك الشيء، ولاو الدريات كيحرقوا بزاف، وها النتيجة شفناها. النتيجة هي هادي، هو خمسة ديال القاصرات قل من 14 عام كيتم الاغتصاب ديالهم في السنترو. هما راه اكثر من خمسة، هما راه اكثر من خمسة. الاعلام الاسباني كيحاول يغطي على داكشي وقال خمسة، هو راه اكثر من خمسة، ويوميا الاغتصابات كيطراو تما في القاصرات. لا حول ولا قوة الا بالله. ديك الشيء مع الاسطورة هي اللي بدات هادشي، هو فين وصلنا فيه.